شنو تبكين تنزلين نغمات؟ ايرش دمه وحده انت معدله وما بيك لالا. وزفوني ما اريد العشاء، زفوني ما اريد العشاء. معقولة تكونيني بالبصمة مالي مونيكا؟ لك لا حبيبي، هذا القوزي مال العرس، تعال. قم قم قم. وزفوني ما اريد العشاء، زفوني. آه، زفوني والقوز مشى. زفوني. ما اريد العشاء. زفوني. Happy New Year يا عيوني، Happy New Year. يا عيوني. انا بابا نويل. هذا مو بابا نويل. لعد منو؟ هذا بابا غنوج. شلون عرفت؟ البيتنجان سهل مو ابو. انت صرت مشهور. شلون؟ اهلك كلهم يعرفوني. قبر. ضريبة الشهرة. من تتزوج لازم تاخذ عراقيه. ليش؟ ام الغيره، ام النخوه، ام الحميه. ام السحوره؟ يا ايش مدريك؟ يماه يماه. خير، ايش بيك؟ الزلمة راد باني وديته السوق وقالوا دمت السيارة ومات. يا وش راح تسوي؟ امر الله، راح اسوي فاصوليا. يا رب ارزقني الستر والصحة والعافية. وهاي الصاكه بيب. يا الاسمر ليش دمه وحده يدير. بعد الغياب الطويل يلتقي صواريخ الكوميديا العراقية ماجد ياسين وقاسم السيد على مسرح المسرحية الكوميدية الشعبية الساعة 7:30.